السلام عليكم، اسمع الاخوان هذا السيد هذا اش كيقول. صلا الماتش ياك، خصنا نهضروا en urgence على واحد القضيه، والجمهور ميت، والجمهور وميت وميت ولا علاقه، بس خطر خطر. كنا معمرين ال terrain اصاحبي، بنادم هنايا وكلشي داير مكياج، كلشي مقاد، كلشي مصاوب. حقيقة الاخوان، هادشي اللي قال السيد هو اللي كاين. يعني انا كنتفرج كنشوف راه والو، السكوات ما كاينش، الجمهور ناعس. وتفرجت بعد les vidéos كنشوف بنادم كيكون شي واحد واقف قدامه كيشجع، كيقول لي جلس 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 اصاحبي راه بغينا نتفرجوا. واش انت جاي تجلس في الصالون اصاحبي؟ راه ال terrain ماشي ليه باش تشجع. حط حلقك تما بحال هاد السيد هذا كنشوفو انا حط حلقة تما، والو، الصوت ما كاينش، بح. هذاك هو اللي غنسميه مشى لل terrain وشجع. اما باش تمشي انت كتسمع حكيمي والطنوض صاحبي، نوض تشجع، حفز الدراري، حرق ليا ال terrain صاحبي. الا ما غتشجعش انا كنشوف، شوف خلينا من هذاك اللي غياخذ 10 تيكيتات باش يبيعهم واحد غير 150 وغيبيعها ب 2500 درهم ولا 3000 درهم. لا، انت الا غتاخذها ب 150 درهم تدخل باش تجلس ودير ليا بحال ما في شي ركنه وما تشريش اصاحبي وما تدخلش. خلي عباد الله اللي باغا تدخل اصاحبي وتشجع، خلي الناس اللي غتشجع، خلي الناس اللي غتعطي داكشي اللي عندها، خلي الناس اللي غتحفز، خلي هاد كاس افريقيا يبقى هنا. راه والله الا شوف الا بقينا بهذا الجمهور باش دخلنا البارح، وهادوك اللي كياخذوا ديك les tickets ويشدوهم وما داخلينش الناس، وال terrain كيبان لك خاوي، ال terrain يلا داخله ليه 60000، 60000 اللي داخل ال terrain، وال terrain كيهز ما يقارب من 69000. فين هذيك 9000؟ فين مشات؟ يعني شريتوها وشاده عندكم اصاحبي. خليو الناس اصاحبي تتفرج، خليو الناس اصاحبي تستمتع، خليو الناس راه عندهم حق في المنتخب. حتى انت الا ما قادش تشجع وتخرج داكشي اللي عندك وتحفز الدراري، وبلا ما تمشي، وبلا ما تمشي. الا مشيتي على ستوريات بلا ما تمشي. واش واحد واقف الاخوان باش يشجع ويغوت، واحد كيقول ليه جلس راه باغي نتفرج. الا باغي تجلس اصاحبي جلس في دارك وتفرج من التلفازه. اما باش تقول لي انا انت باغي تجلس باش تفرج، ما يجيش واحد اخر واقف قدامك كما كيقول لهم البنات فكاش كيصفروا الدراري، كتقول ليه لا ما تصفرش راه ودنيه. انت شداك ال terrain الا ودنيك كيضروك ولا الا غتسمعي الصداع؟ ال terrain ديال داكشي. الخصم الا خدا الكره تصفر، الا خداها المنتخب ديالنا خصنا نشجعوه. وكاين اللي ما حافظش الاغاني ديال المنتخب وما عرفش كاع كيفاش كيشجع وكيقول لك غنمشي لل terrain. ال terrain راه اللي كيمشي اللي غيشجع، اللي غيعاون، اللي غيحط داكشي اللي عنده. راه الجمهور راه كيكون هو اللاعب رقم واحد، ما غاديش نسميه هو اللاعب رقم 12، لا، اللاعب رقم واحد هو الجمهور. نهار كيكون الجمهور راه ما كاينش شي فرقه. واش سير صورها عند الاهلي، سير جيبها عند الوداد، سير جيبها عند الرجاء، الجيش، فاس، فراقي ديال المغرب، والله حتى كيحطوا الدراري داكشي اللي عندهم في المدرجات. والله لا صورتي من كيجيك الاهلي، الاهلي كتجي للمغرب وما كتديش الربح. علاش؟ الضغط ديال الجمهور. كاس Champions League، شحال من Champions League مشى للاهلي؟ سباباش؟ الاهلي راه عندهم فرقه، ولكن ملي كيجيو للمغرب ما كيستفوش لا مع الرجاء لا مع الوداد، واخا اغلبية مع الوداد. علاش؟ حيت الجمهور والضغط. غير الجمهور كاين عند الوداد والرجاء، mais الوداد عاوتاني عندهم اللعابه زايدين شوية نغزه، فهمني. اما الجمهور كون كيدخل الجمهور ديال الرجاء والوداد لل terrain للمنتخب، راه والله هاد كاس افريقيا لا خرج من هنا. mais الجمهور ديال الرجاء والوداد عاوتاني راك عارف الرباط وداك الشيء، كون كاين في كازا هنا وعطاوهم les tickets، خلينا من كثرة البروتوكول، لا جيب هادي application ورقة صافي، خلي بنادم يدخل اصاحبي. واش واحد باغي يشجع وما قاريش كي غيدير لهاد الشيء باش يدخل؟ كتبرزتو لا دير هادي دير هادي دير هادي، خليو الناس ال ticket ويدخل. الجمهور معروفين شبابي كياخذ ال ticket ديالو كيمشي بحال لا هادي لا جيب application لا scanner la carte ديال ال passeport روينه. واللي ما عندوش هادشي واللي ما قاريش واللي ما عندوش مع الصداع الراس باش يديرو، وكاينين الناس كيبغيو يسكانيو وما كيبغاش داكشي تسكانا ليهم، ما باغيش داكشي يخدم عليه الضغط، ما باغيش يخدم داكشي يكون عادي. بنادم خلي بنادم يدخل اصاحبي، خليه بوك في ال terrain. الا ال terrain كيهز 70000 خليه يدخل 75000، الضغط يكون في ال terrain باش يلا يلا هاد الكاس هذا يبقى هنا. اما حنا مزيرين لا بروتوكول روينه، تمالنا على هاد الشيء كامل. كنت تحط هاد المنتخب يتحط هنا في كازا وتشوف وتخلي الجمهور يدخل بلا كثرة البروتوكول، وغتشوف الا ما حطوش الريا ديالهم والا ما زيروش اللعابه. وثاني حاجة راه الكراكي ملي كنشوفوا اللعابه مع الكراكي ماشي هما اللعابه اللي كنشوفوا مع السكيتيوي، ونفس اللعابه. يعني نشوفوا رحيمي، نشوفوا زلزولي، نشوفوا. حكيمي، نشوفوا بزاف ديال اللعابه، الخنوسي، شوفهم كيفاش لعبوا في الاولمبيات مع السكيتيوي، وشوفهم كي كيلعبوا مع هذا كيدير الضغط وكيزيد. شوف vitesse كيدير اللعابه، ولكن هذا الكراكي واللعب ديالو والله ما فهمنا. الا بقى بهذا اللعب هذا الله يستر وصافي، ما بغيناش الناس يضحكوا علينا، يجي الكاس حتى لهنا ويخرج يديه شي واحد. حنا بغينا الكاس، لعب باش ما بغيتي، دخلوا اللي بغيتي تدخل، المهم كحلوشه تبقى هنا، سالينا هادشي اللي بغينا حنا.